معكم الممثل الكبير حسين فيزا، راح يجبد في الانتخابات الرئاسيات. الاخ حسين فيزا، احكي لنا. واش نحكي لك؟ راه غاشي كبير لداخل اخو، راهي الدردبه، الجزائر كاع جات تجبد في ال vote. غاشي، قلت له اعطيني اربعه، ما يكفونيش، عطاني وحده، بصح قال لي يكفوك normalement. ها فيها خير، فيها خير ان شاء الله، فيها بركه. وكي غاشي كبير اليوم راح نجبدو بزاف، كيف راح تصح لك رايس مع الغاشي كبير هذا؟ يا اخي، انا سمعت باللي كل ولاية يديروا رايس. كيف 48 ولاية يديروا رايس؟ إيه. صافي كل ولاية برايس. إيه. لا لا، فكرة مليحة مليحه. الله مليحة. يسلمك. الله يسلمك. الاخ الحسين فيزا، كيفاه جاتك الفكرة باش تولي لنا رايس، تجبد يعني statut باش تجبد في الانتخابات؟ صحيح، انا هذه انا قالوا لي باللي يا ودي كي تولي رايس تولي ما كان هذيك الفيزا، تولي تروح كاع البلدان بلا فيزا. انا خممت، انا نروح ندير dossier انا تاع فيزا وندير كاع هكذا، ومن بعد كل شيء نولي كيما فرنسا هذه، فرنسا هذه فط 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 فط، غير نولي طالع هابط لهم ولا غير راح تنكر لهم حياتهم. صافي تحرق كاع ال creusement تاع l'avion. إن شاء صح. الله. صح. الاخ حسين فيزا، البرنامج تاعك؟ شنو البرنامج؟ ما تعرفش البرنامج؟ l'usine، ما عنديش كيف. اه، l'usine، l'usine، c'est normal. التنمية. برنامج. انا عندي عفسه يعني خممت لها، وشحال من رئيس ما خمم لهاش. مشروع عندك. مشروع، هذا مشروع. ال flan. واش؟ l'usine تاع ال flan. عفوا عفوا. هذا من هذا l'usine تاع ال flan. L'usine تاع ال flan، ياكلوا الفرماش. عفوا عفوا. ياكلوا اللي ما عندوش سنان، اللي عنده سنان. ياكلوا الصغير، ياكلوا الكبير. مليح ال flan. ومن بعد ندير في البلديات. ندير من ال flan لل flan. ال flan في بلاصة من الشعب الى الشعب. نحي من الشعب للشعب. من ال flan لل flan. اه. ان شاء الله يخلينا flan. ان شاء الله. والمشكل تاع البطالة والتقاعد، parce que الجزائر في التقشف، الدراهم ما كاش، واش راح دير؟ هذه ما على بالي، ما كاش رئيس في العالم يقدر يخمم منها. واش وين هذا التخمام تاعي انا. حكمتك. يعني والحكمة تاعي، بارك الله فيك، على بالي يعني السؤال يعني الحمد لله. هو المشكل انا ما هوش مشكل انا عندي. انا كيفاش ندير؟ انا نشري les imprimantes، انا كل دار نعطي لهم imprimante ونعطي لهم الكاغط، وكل شهر يخرج درهم واش يحتاج، نحي لهم كاع المشاكل هذه. ينفمي دراهم. ها. معليش، عفوا عفوا عفوا. كاينه نقطة مهمه. ها. والفساد. الفساد. الفساد. يدخلوا لنا النار، ديما ندير لهم انا الفساد. دخلوا النار. يديهم ربي للنار. صح. النقطة الأخيرة، ما نطولش عليك، دوكا قول لي الإمضاءات هذو واقل 60000 ولا شحال، 60 mille. منين راح تجيبهم؟ لازم تكون عندك معرفة مع السطات تاع 5 juillet ويا ربي ولا اولاد فريها، كيف راح دير؟ عمك. وشنو؟ عمك. فارغين. كيف فرغينا؟ ماشي مسينين. صافي كيف هادو نسينيهم؟ اه والله العظيم ما مسينين، غير فارغين. قول والله. والله. قول والله. كالخولك. هيا برك كلخوني ولا؟ اه، عاد تولي اليوم. هو لا، ماشي هكذا، لا لا، بالي خلاص انا بديت يا والله غير فارغين. المهم كان انا ان شاء الله يجمع الشعب الجزائري يعاوني ان شاء الله، انا عايش. نجبد في الوطن ان شاء الله.